11 نص نهار مع هاجر الحناشي. حتى نص نهار معكم في الو اي اف ام. ما زلت ضيفتي بحذايا الدكتوره ايمان بالرحال. موضوع اليوم الفوبي سوسيال، الرهاب الاجتماعي. كنا حكينا على الاعراض وشنو هو الرهاب الاجتماعي. حبيت اذكركم قبل اللي انتم زادت تنجموا تشاركوا تطرحوا الاسئله نتاعكم على الدكتوره، تطلبونا على 31 380 الف. كذلك الباج فيسبوك على ذمتكم، تخليوا لنا كومنتاراتكم على الباج راديو اي اف ام. الاسباب دكتور، أهم حاجة، أهم حلقة في الموضوع الكل. أي وسورتو الأسباب هي تعطينا وسائل الوقاية. الأسباب هي غروسو مودو 3 أسباب. فما الأسباب الوراثية، فما الأسباب التربوية، والأسباب الاجتماعية. من الأسباب الوراثية عادة نلقاو اللي عنده واحد في العائلة سورتو لي بارون عنده رهاب الاجتماعي، أو الأطفال عندهم اون مال شانس باش يكون عندهم نوع من الرهاب الاجتماعي، باش نفس المرض، باش يكون عندهم نفس المرض، نفس التخوبل. احنا ما نحبوش نقولوا مرض، احنا نقولوا تخوبل. فوالا. الأسباب التربوية، طريقة التربية تاع الصغار. الوالدين عندهم برشا المقارنات، شوف خوك كيفاش، شوف ولد الجاره كيفاش. ديما فما ليسبري دو كومبيتيسيون في القرايه، معناها انا نحبك تجيب لي 16، كان تجيب لي 15 الحب نتاعي يعني باش ينقص شويه. في الدوت الحكايه هذا ياثر على شخصيه الطفل. فما حاجات زاده سي لاتاشمون سيكوريزون بالنسبه للي بارون. يعني كي نلقى انا والدين كي الصغير عنده مشكله يحتويه، والمشكله نتاع الصغير يسمعوه، هذا يعزز الثقة في النفس نتاعو. إذا كان مثال كي صغير يبدا عنده مشكلة ويجي باش يرجع لبوه ولأمه باش يحكي، يقولوا لا ما تحكيليش أنا ما عنديش وقت، برا أحكي لعبد آخر. سي ان اتاشمون نون سيكوريزون، هذا يزيد يأثر على الثقة في شخصية الطفل. وإلا بالعكس فما الاكستريم من الشيرة الأخرى، كي ما تخليهش معناتها يتحمل معناتها مسؤولية، ما يواجهش مشاكله. تاخذ انت معناتها اون شارج الحكايه الكلها، ما تخليهش معناتها يعمل على روحه في حاجات معينه. زاد كيف نجم تكون خايبه. اي خايبه برشا. هذه الوالدين يعملوا له كل شيء ونربيك في القطن وما نعطيكش حاجات اللي باش تعزز ثقتك في نفسك. هذا كيف مشكله من المشاكل. كيف زاده فما في المكتب مثال فما التنمر المتواصل نتاع الاتراب وكل شيء ولي كوليغ، والمعلمين ما يعرفوش كيفاش يتعاملوا مع التنمر هذايا، دونك يزيدوا يقويوا معناها ما يجوش في صف الصغير، دونك يقولوا له هذه حاجه عاديه وكل شيء وعادش بيك نضحكوا عليك وانتم صغار وما يعطيوهاش الاهميه اللازمه. سورتو انتم صغار، ولا انتم صغار وعاديلوا كل شيء. هذايا باش ياثر زاده في الثقه نتاع الصغير. اسكون بو ديتيكتي معناتها الاعراض هذه كي يجيك معناتها صغيرك وهو صارت معناتها حاجه في المكتب هكايا وصار تنمر وكذا، كي روح لك من بعد كيفاش تنجم تعاونوا باش يخرج منها الحكايه؟ إذا كان الصغير حاول باش يحكي وانت ما سمعتوش هذا مشكلة، أما إذا كان حكى ديجا واضح عنا دياغنوستيك. فما أطفال ما يحكيوش، فما أطفال من غدوة يولي كل صباح باش يمشي المكتب تولي كرشو توجع، يولي يقول لك ماما راسي يوجع ما نحبش نمشي، يولي ديما يبكي. هذا سورتو عند الصغار، معناها قبل معناها 12 سنة يوليو يبكيو، ما عادش نحب نمشي، على أقل حاجة يولي يترشق بالبكاء. هذوما أعراض تنجم معناها تتنبهنا شوية اللي فما مشكلة في المكتب. نكملوا من بعد نكبروا شويه مثال في الكوليج في الليسي، تلقى الصغير العلامات المدرسيه نتاعو ماشيه وتنقص، الاسباب ماهيش واضحه. انا تلقاه طفل كان يجيب 17 معدل فجاه باش يولي يجيب لك 13 ولا حتى 10. هذايا ما واحد من الاسباب اللي لازمنا احنا ننتبهوا اللي فما مشكله. فهمت؟ يبدا الريزلت نتاعو ماشي ويتيح. والا الاعراض، فما اعراض نفسيه، اكتئاب من غير سبب، لازمنا نفهموا شنو الحكايه. اعراض جسديه لي سيني بسيكوسوماتيك زاده كيما الكرش ديما توجع والراس ديما يوجع، نهزوا للطبيب ويقول لك ما عنده حتى شيء. هذا كيف ينجم يدل اللي فما مشاكل نفسيه تواجهوا كسوا في الليسي والا في الكوليج. هنا لازمنا ننتبهوا للحكايات هذه. ومن بعد كي نكبروا شويه فما سكون ابل لا بروكراستيناسيون اللي هي تاجيل عمل اليوم الى الغد. ديما في الفاكولتي وكل شيء كي يبدا عندنا ان بروجي يقول لك توا غدوه نعملوا، توا بعد غدوه، بعد يجي الديدلاين الاجل وهو ما يحضر حتى شيء، مازال ما حضر حتى شيء. هنا كيف لازمنا ننتبهوا للاعراض هذه اللي هي تنجم تكون جايه من الرهاب الاجتماعي، والا مثل العبد ما عادش ينجم يخرج من الدار، خايف من نظره المجتمع، خايف من النظره نتاع اصحابه اللي هو ولا الاساتذه نتاعو. كيف هنا لازمنا ننتبهوا للاعراض
هذيا. دونك هذوما كلهم دي فاكتور ينجموا يسبوا الرهاب الاجتماعي. فما حاجه اخرى خلينا في الاعراض كنا حكينا على الاعراض الوراثيه، توا نشوفوا معناتها في التربيه نتاع الصغار. عندنا مفهوم غلط يظهر لي في التربيه نتاع الصغير كي يقول لك والله عاقل وما تسمعش حسه وتحطه غادي تلقاه غادي، ماهيش ديما حاجه باهيه. عمرها ما كانت حاجه باهيه هذه الحكايه. علاش؟ على خاطر احنا مفهومنا نتاع عبد متربي سيكو هكاك كمان. اي معناها المفهوم تاع التربيه غلط. هي التربيه ديجا في علاقتها بالتصرف مع المجتمع، التواصل مع المجتمع. اذا كان صغيرك ما يتواصلش، اذا كان صغيرك ما عندوش الملكات نتاع الحوار، اذا كان ما يتعلمش كي تجي عنده مشكله قدامه كيفاش يواجهها، مش يتخبى ورا لي بارون نتاعو، هذايا باش يعزز فيه قله الثقه في النفس. وفما ريسك نتاع رهاب اجتماعي. حاجه اخرى، فما زاد العنف اللفظي والعنف الجسدي اللي نجم يتسلط عليه كسوا من لي بارون ولا من الاخوه الكبار نتاعو ولا حتى من الاتراب نتاعو في الحومه في الانتوراج نتاعو كل شيء. هذه كيف لازمنا ننتبهوا. راهو العنف اللفظي قد ما يعمل الصغير ديما انت خايب، ديما بيك، ديما عليك، شوف صحابك كيفاش وانت كيفاش. معناها التنمر يبدا من العائله وبعد معناها يكمل حتى في المكتب وكل شيء. الاساتذه والمعلمين كيف لازمنا ننتبهوا برشا برشا برشا. اذا كان نلقاو فما واحد من الصغار جابد روحه وديما ساكت، سي با ان بون سين. ما عندوش صحاب، تلقاه حتى كي يخرجوا في الريكري يقعد وحده كل شيء. هنا لازمنا ننتبهوا للاطفال هذوما. علاش؟ على خاطر سي ان فاكتور دو ريسك البرشا امراض منهم الرهاب الاجتماعي. الصغير ديما اكثر وقت يعديه في المكتب مع الاساتذه والمعلمين نتاعو. ننتبهوا. هما تو تبارك الله الاساتذه والمعلمين نتاعنا عندهم معناها ثقافه معناها ادوكاتيف وكل شيء وبيداغوجيه باش يعرفوا العباد ويعرفوا الاطفال هذوما اللي هما معناها نقولوا احنا سوسيبتيبل دو ديفلوبي دي تروبل بسيشيك، عندهم لوي. دونك هنا جوست ننتبهوا لهم وكهوا باش نجموا نوجهوا العائلات نتاعهم باش يهزوهم الاخصائيين النفسانيين باش نلقفوهم اللي هما صغار. عادات سيئه زاد يعملوهم لي بارون دكتوره، ما نعرفش كان توافقني ولا لا. كي تحكي مع صغير وتقول له هبط عينيك في القاعه ما تحكيش معايا معناتها مش سور سو طون معناتها ما يبداش غروسيي زاد الطفل ما وطي صوتك، هبط عينيك في القاعه برا، اقعد وحدك في البيت. الحاجات هذوما زاد كيف ينجموا نتصوروا يديفلوبيهم من بعد دي بوين بلوكون اللي يطوروا بطبيعتهم ويوليوا حتى رهاب اجتماعي. صحيح. ما تناقش اللي اكبر منك، ما هبط عينيك، ما تعليش صوتك عليه. هذوما كلهم راهو حاجات في نطاقهم. فما حاجات معناها نجموا نعديوهم في النطاق. اذا كان كما قلت انت صغير مثال باش يصيح وكل شيء، لا مش هكاك. اما صغير يناقش. احنا حاجتنا بصغير يناقش. بالنسبه لنا احنا ما ترجعش على الكبير، ما ترجعش على الكبير. صحيح ولا غلط؟ لهذا الغلط. معناها إذا كان أنت تحب تربي صغيرك باش يكون عنده كلمة في المجتمع، يخمم وعنده فكر نقدي ملي هو صغير، مش وقت اللي يكبر تقول له أيا توا فجأة بعد ما كبر عمل 18 سنة توا عندك الحق باش تتكلم. لا، التربية من الأول. معناها إذا كان شفت حاجة غلطة ناقش، ميسالش ما غير ما واحد يسيح ولا يدخل في خذ وعطي في الموضوع، خذ وعطي في الكلام. بالعكس هذايا معناها باش يزيدك ثقة على ثقة، مش باش ينقص من قيمة ولدك. اي سورتو اللي نحكيو على مشكل او مرض كيما ما نحبوش نسميوه مرض، ينجم يكون سبب في تراجع العبد باش يتقدم في حياته. اي خاطر من اهم الصفات نتاع المرض هذايا والفرق بينه وبين الحشمه المفرطه ولا نقولوا احنا لو ستريس بوزيتيف اللي هي لونديكاب سوسيال، المشاكل الاجتماعيه اللي باش تظهر. فما عباد نجم توقف قرايتها، فما عباد كما قلت لك تنجم ما توصلش لدرجات عاليه من الدراسه نتاعها على المشكله هذيا، مثال اللي يخاف من لي سوتونونس وكل شيء. فما عباد في العمل تختار انواع من العمل اللي ما فماش مخالطه للعباد وما يحطوش سو لي بروجيكتور ويبدا البوست ديب روحه بروحه. ووقت اللي تجيه ترقيه اللي فيه بوست مثال اللي هو باش يحكي مع العباد ولا باش يكون هو مثال صاحب قرار إلي فيت، هذا كله سي ان هانديكاب. من بعد ينجم زاد كيف ما يعرفش عباد ويخسر علاقات اجتماعيه جراء هذايا الرهاب الاجتماعي. ينجم يقعد وحده، وهذا كله يعطينا بعتالي مخالفات سلبيه ومضاعفات نفسيه واجتماعيه خايبه برشا. دونك العباد اللي تحاول تيفيتي معناتها كي يلقاو عباد ملمومه ما تدخلش تسلم، يبدا ولا تفهم حاجه اخرى جديده. هو توا التليفون تسمى عمل زي على برشا عباد كي يجيب التليفون زعما شنو يحكي في التليفون جوست بور ايفيتي معناتها كالموضوع هذاك ولا لما هذيك باش ما يدخلش في العباد. سينو فماش حاجه هكا عباره ان تيست نعرفوا به اسكو العبد هذاك اتى بالفوبي سوسيال ولا لا؟ التيست هو تيست كومبورتمونتال. يعني انت تجي تقول له مثال، انت توا عندك تبدا مثال تحكي له تقول له مثال باش نبداو نحضروا عندك سوتونونس باغ اكزومبل.
تلقاه انت مازلت تحكي له على السوتونونس وتلقى وجهه ماشي ويحمر، تلقاه بدا يتلاثم، مازال هذايا قبل بجمعه من السوتونونس. تنجم تعرف اللي نجم يكون عنده نوع من الرهاب الاجتماعي. تنجم مثال انت معاه وكل شيء وتخزر له قدام المجموعه تقول له شرايك هنا، اول حاجه باش يعملها وجهه يحمر وباش يدخل بعضه ويقول لك ليه اللي قلته مبروك. هذاك هو لا هذاك هو ما يحبش يقول، وديما تتعاود الحكايه. هو سي ان تروبل كرونيك، يعني ماهيش حاجه جديده، ماهيش مربوطه بوضعيه معينه. راه مثال في الحشمه تنجم تكون مربوطه بوضعيه معينه، هذه مهما كانت الوضعيه. وقت اللي يكون سو لي بروجيكتور، وقت اللي يكون محل نظره العباد اللي معناها كلامه باش يتحلل وتصرفاته باش تتحلل، ما عادش ينجم يتكلم، ما عادش يقول حتى شيء. اللي عملته هذاك هو، واللي عملته هذاك مبروك. وديما في ليفيتمون، ديما كلمه ليفيتمون راهي باش تتعاود، ديما باش نقعدوا نرجعوا لها. معناتها في كل سيتواسيون باش يتحط فيها اول حاجه يلقاها، اول وسيله يلقاها، اول وسيله سي الهروب، نهربوا من الموضوع هذاك. سينو يقولوا فما دي فاكتور ينجموا، فما عوامل ينجموا يدخلوا في الموضوع، كونه كي يتبدل المكان، لونتوراج يتبدل، الموضوع ماهوش متمكن منه 100%، ينجم زاده يتيح في الرهاب الاجتماعي. هو حتى كي يبدا الموضوع متمكن منه، ديما الافكار السلبيه هي اللي تكون طاغيه على طريقه التفكير نتاعو، اللي باش تخليه ديما يدخل بعضه. الحاجه الاخرى، انت قلت لي مثال لونتوراج، وي كي يخرج من لونتوراج سيكوريزون نتاعو، ديما لونتوراج سيكوريزون سي بيتو، عائلته، هكا العباد اللي يعرفهم، صحابه، زون دو كونفور نتاعو، زون دو كونفور. اون فوا خرج من زون دو كونفور نتاعو، لي سيمبتوم باش يبداو يظهروا لهنا. احنا على ذاك اكبر نصيحه احنا نعطيوها ديما في السوتونونس، ما تركزش على وجوه العباد اللي ما تعرفهمش، ما تركزش على وجوه الجوري، اغزر الواحد من عائلتك وديما حطه في الاخر بالكل نتاع القاعه باش تعطي هكا اون فيزيون جلوبال. كانك مفيكسيها، ما انت قاعد تغزر اما انت كي باش تخزر له معناها باش يعطيك ان سنتيمون دو سيكوريتي. ديجا كي تحط امك مثال في اخر القاعه وكل شيء وتبدا تخزر لها من غادي، هذاك باش يعطيك احساس بالراحه، وحتى البيرفورمانس باش تكون خير. هذا بارمي لي زاستوس اللي احنا نعطيوهم. ينجم فما معناتها حتى في ان سامبل اكزرسيس باش تعدي كذا، تنجم تلم عائلتك الكل اللي باش يمشيو معاك مثلا، تحطهم في الساله، تبدا انت بحوايج الدار وتعمل معناتها عباره نقولوا في بروفا على السوتنونس نتاعك، واش باش تعمل واش باش تقول بالضبط. غيان كو تبدا معناتها انت تو ميتريز لا سيتواسيون، والعباد اللي تسمع فيك ما عندهم حتى فكره على الموضوع، تعطيك مارج هكا صغيره، شويه كونفيونس في روحك، تنجم هاكا تقاوم بها نهار السوتنونس. صحيح، اون بتيت اكسبوزيسيون تتسمى هذه، اكسبوزيسيون بروغريسيف. من الاول نبداو بعائلتنا اللي احنا نرتاحوا معاهم، ومن بعد ندخلوا صحابنا، ومن بعد نجيبوا هكا مثال نقولوا احنا صحابنا نعملوا نوسعوا شويه في الحلقه شويه. فوالا اكسبوزيسيون بروغريسيف تتسمى، اللي نحسوا بالراحه ونقعدوا نعاودوا، سي لا ريبيتيسيون. اهم حاجه الاكسبوزيسيون، نواجهوا خير من اللي نعملوا ليفيتمون ونقعدوا ديما نوخروا في الدات نتاع السوتونونس لين يتيح علينا الاجل وما عادش نعملوا حتى شيء. وضعت الاعوام مازلنا مكملين معكم حتى النص نهار، مازلنا الجزء الثاني باش نحكيو على عوامل الخطر، المضاعفات، اي سورتو العلاج والوقايه. نعملوا ترتيحها بالموسيقى وهنا راجعين.